الرسالة اللي أبغى أوصلها لكل امرأة في العالم هي إنه لا تهملي نفسك. ولا مرة سألت نورة شنو تبي، وصرت أصيح بدون سبب. كنت زعلانة وما كان لي خلق أروح زيارة عائلية. إيش فيها يعني؟ دخلت في حالة اكتئاب. ما حسيت اللحظة إنه خفتي من كلام الناس حواليك إذا أنت رايحة عند الدكتور النفسي؟ علاقتي مع اللي حولي صح، وعلاقتي في عملي صح، ولكن علاقتي مع نفسي ناقصة. هلو حبايبي، كيفنا؟ كل ما زاد السبسكرايب وكل ما زادت تعليقاتكم تحت في الكومنتس، كل ما زادت فرص ربحكم بشنط الميك اب اللي مرة كبيرة. حلقة اليوم خلينا نبدأها. يلا، باختصار حيكون عنوانها هوس النجاح. اليوم ضيفتي غير عن إنها مرة عسل، قلت لها ما أبغى أعرف الحكاية اللي أنت جاية تخبرينا هي ورا الكاميرا، أبغاها تقولها أسمعها معاكم قدام الكاميرا. حخليها هي تعرف عن حالها. شيخة نورة، أبغاكي تعرفين عن نفسك. اسمي نورة، رائدة أعمال بحرينية. نورة، أبغاكي تحكيني إيش حكايتك من الآخر كده. طبعاً اليوم بتكلم عن شيء وايد شخصي، ويمكن قبل ما تكلمت عنه وشفت حلقتك. طبعاً حبيت كثير إن أنتي تنبهين البنات حق أشياء وايد. كل بنت عندها هذه الأشياء بس ما تستوعبها. فقبل سنة دخلت في حالة اكتئاب. طبعاً أنا ما كنت أدري إن أنا وصلت مرحلة اكتئاب. كان الحمد لله كل شيء في حياتي كان جميل، حياتي ناجحة، كنت من نجاح إلى نجاح الحمد لله. يعني من الناحية المادية كنت أنجح، من ناحية الأهل كلهم بخير، كلهم بصحة، زوجي بخير، والدتي بخير، كلهم بخير. فما كنت عارفة ليش وصلت مرحلة من مراحل الاكتئاب. وطبعاً في مفهوم عندنا العربي ما كان الجانب النفسي له أهمية كبيرة، لكن ما استوعبت شيء واحد اللي هو نورة. ولا مرة سألت نورة شنو تبي، وصرت أصيح بدون سبب يعني. بس نورة، أبغى أسألك شيء، كيف عرفت إنها حالة اكتئاب؟ أنا ما كنت عارفة إن حالة اكتئاب، بس الناس اللي حولي أو القراب مني في العمل اكتشفوا إن في شيء غلط. يقولون أنت بخير؟ قلت لهم إيه الحمد لله بخير، يعني ما في شيء. بديت أفقد وزن، فقدت يعني 5 كيلو، مع أن أنا يعني صار زي كأنه جسمك هو نفسه غاصبك إنك أنت تعطيه وقت، غاصبك إنك وقفي شغل. صرت تحسي هذا الإحساس؟ حسيت، يعني هني حسيت، قلت لا. طبعاً اخترت العلاج التقليدي، أخذت يوغا ومديتيشن، ويعني واحدة من صديقاتي نصحتني إن أنا أخذه كبداية، لأن أصلاً فكرة المجتمع عندنا ما كانت متقبل إن إحنا نروح لعلاج نفسي، وخاصة إن العلاج النفسي معناته أنت مريض نفسياً ومجنون. ولكن في الحقيقة إحنا في هذه الحياة أصلاً الكل يحتاج إن أحد يسمع له، وخاصة أنت لما توصل مرحلة من النجاح وتعرف تتعامل مع الناس، تكون اجتماعياً ناجح. ما حسيتي اللحظة إنه خفتي من كلام الناس حواليك إذا أنت رايحة عند الدكتور النفسي؟ شوفي، أنا ما فكرت، يعني عمري ما فكرت لما سويت أي شيء الناس شنو راح تقول. يعني من أول ما بديت أصلاً كنت واثقة من الشيء اللي راح أسويه، إذا هو كان صحيح أو غير صحيح. الناس لما تشوف النجاح، الكل يشوف الأشياء معينة في حياته. مثلاً إن أنا أهتم في نفسي معناته إن أنا آكل زين، أشرب زين، ألبس زين، عندي رصيد في البنك مناسب لي. ولكن عمرهم ما فكروا إن في جانب جداً مهم اللي هو علاقتك مع نفسك قبل علاقتك مع الناس. طبعاً لما الدكتورة تقول لك والله لازم تاخذين بريك، يمكن هو وايد سهل، ولكنه مو بهالسهولة اللي الواحد يتكلم فيها. لما أنا آخذ بريك يومين ومخي يشتغل، أنا وصلت مرحلة إن حتى لما أروح أنام وأنا نايمة مخي يفكر، ولما أقوم أشوف الحلم اللي أنا حلمته وأسجل النقاط وأحقق. فلما الواحد يوصل مرحلة إن مخه يكون شغال 24 ساعة، معناته هو ما قاعد يعطي نفسه راحة. فبعدها لازم أفصل. فهذا الفصل أخذ لي يمكن 6 شهور أساس أتعلم إن أنا ما أرد على التليفون يوم الجمعة مثلا. كان بالنسبة لي شيء غريب. كانت فعلا هذه اللحظة، الملاحظات اللي كانوا معطيني إياها. أخذت بريك أسبوعين، ما راح أرد عليكم، ما في شيء إن شاء الله راح نرجع. وبعد ما سويت هذا الشيء
الطاقة اللي عندي صارت بدال ما هي طاقة على 10 صارت على 100. علاقتي مع اللي حولي صح، وعلاقتي في عملي صح، ولكن علاقتي مع نفسي ناقصة، سبب لي اكتئاب. الحمد لله أنا اكتشفته، لأن في كثير من القصص، في كثير من الناس الناجحين وصلوا إلى الانتحار. والناس ما تعرف، تشوف حياتهم كلها حلوة ويتمنون إنه يكونون مثلا، والله أنا أتمنى يكون عندي نفس عند فلان أو نفس عند فلان، لكن ما يعرفوا إيش اللي قاعد يمر فيه، ما يعرفوا الضغط النفسي اللي قاعد يمر فيه، إيش كثر المسؤوليات اللي قاعدة أحطها على كتفي وأنا مو عارفة إن هالمسؤوليات قاعدة تذبحني بدون ما أنا أحس. بس إيش فيها لو أنا كنت زعلانة وما كان لي خلق أروح زيارة عائلية؟ إيش فيها يعني؟ وعلى فكرة حتى الزيارة هذه ولا الموجب ولا العرس اللي راح أروحه ولا هذه، الناس ترى في النهاية بعد بترد وتتكلم عليك. صح. فخلاص يعني أنت فكر في نفسك، متضايق مضغوط، خلاص أول شيء شوف أنت شنو تبي، بعدين لما أنت ترتاحين بعدين تقدرين تعطين حق الناس، ولما تين تعطينهم من قلبك ما راح يحبونك لأنك أنت حبيتي نفسك الأول. نورة، أبغى أسألك سؤال. لما قررتي إنك أنت تعطي وقت لنفسك، إيش أكتر إحساس كان يخطر على بالك ومثلاً غلبتيه؟ كان الإحساس بالذنب، يعني إن أنا مسؤولة عن كل هالناس، عواقلهم، حابة إن أنا أكون ما مقصرة بحق أحد. فهذه النقطة ضروري الناس تعرفها. يعني أنا أشوف كثير حتى ربات بيوت في بيتهم تحس بالذنب إذا ولدها دقيقة واحدة ما خلتها وقدرت إنه تروح الصالون ولا قدرت إنه تقعد مع نفسها. عارفة أنا لما يجيني إحساس الذنب ممكن ما أنام. بالنسبة حق نفسي ما أعتقد إن في أحد يحسسني بالذنب أو يحسسني بأي إحساس، لأن الحمد لله وصلت مرحلة من القوة إن أنا اللي مسيطرة بمشاعري وأنا اللي أعرف أتحكم في نفسي. فلما يوصل الواحد لهذه المرحلة هو بنفسه يقدر يرفع نفسه وبنفسه يهدم نفسه. في حالة الشيخة نورة، الشيء أو الشخص اللي يحسسها بالذنب هي في النهاية أحب أوصل فكرة حق كل شخص نجح في حياته في جانب معين، لا تنسى نفسك. أنا أشوف النجاح في النهاية نجاح إن أنت تكون راضي ومرتاح مع نفسك قبل كل شيء، وتكون ناجح من كل جوانب حياتك. فأتمنى كل إنسان يكون قوي من الداخل عشان يقدر إنه هو ينجز شيء واحد يحبه، لو حلم صغير، لو حتى تكونين قوية حق عيالك، مو بشرط إنه يكون عندك شركات. إذا أنت تبي تكونين ربة بيت، هذا الحلم أنت تشوفينه أحلى حلم، فخليك قوية إن أنت تكونين أحسن ربة بيت. مهما كان هاي الحلم، لو كان صغير ولا كبير، إذا كان حلمك يعني هو أكبر حلم وأحلى حلم في الدنيا. وأتمنى حق الكل النجاح والتوفيق، ونجاحكم يكون بحبكم لنفسكم. الله، يعني أنا ما عاد عندي أي كلام أنهي في الحلقة، ما عندي أي كلام، خلاص كفت ووقفت. فأنا من هنا أبغى أقول من جد مرة انبسطت إنك أنت كنتي معايا اليوم. الرسالة اليوم: حبي نفسك والحقي حلمك. باي. ولا تنسوا لازم تشتركوا في القناة وتكتبوا من الكومنتات عشان تفوزوا في المسابقة. باي.